أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا سهلة وسريعة ومكوناتها كتير بسيطة، كفتة بلبن بطعم ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. منروح على المقادير: 300 جرام كفتة، 600 جرام لبن، 350 ملي مي، نص كوب بقدونس، 3 معالق نشا، 4 فصوص ثوم، ملح. منبلش نعمل الكفتة على شكل دواير. وهلأ منضيف زيت بقلب المقلاية، وعلى نار متوسطة منقلي الكفتة. هلأ الكفتة صارت جاهزة معنا، منحطها على جنب. بقلب خلاط منضيف اللبن ومنخفقه كتير منيح. هلأ صار جاهز معنا اللبن، منفضيهم بقلب الطنجرة. نرجع نخفق المي والنشا والملح ومنضيفهم فوق اللبن. على نار متوسطة منحط اللبن ومنضلنا نحرك فيه لحتى يغلي. ما لازم نترك التحريك أبدا. هلأ بلش يغلي معنا اللبن. هلأ منضيف الكفتة فوق اللبن يلي عم يغلي. هلأ بهيدا الوقت ضيف زيت بمقلاية، وعلى نار متوسطة بقلي الثوم والبقدونس. وهيك صار البقدونس والثوم جاهزين معنا. هلأ ضيف خليط الثوم والبقدونس وبحرك. أنا تركت شوي للزينة. هيك صارت الطبخة جاهزة معنا. فينا نقدم مع الكفتة بلبن رز. وألف صحة.